اهلا الغزالات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ نتمنى يا ربي هذا الفيديو يلقاكم في اتم الصحه والعافيه ان شاء الله. اليوم رجعت معكم بوصفه ديال الكلاص، حيت بزاف ديال الناس طلبوا مني نعاود لهم الكلاص. اذا بما ان الجو حار فهذه هي الوقيته ديالو، نصوبوه في الدار وما غاديش يطلب لينا شي مقادير كثيره او شي مجهود كثير. اذا على بركه الله ندوزو للمقادير. عندي هنايا واحد الباكيه ديال لاموس، خديت انايا الفاني، عندي السيترو ديال الحليب، عندي جوج حكاك ديال ياغورت خديت بنكهه الكراميل، عندي جوج معالق كبار ديال حليب غبره، وهنا عندي فلون، خديت فلون ديال الكراميل. وكنبغي ناخذ هاد الباكيه الكبيره لانني كنستغل فيها هاد الكراميل، هاد الساشيه الكراميل ديالها باش كندير به التزيين. اذا على بركه الله ندوزو للتحضير. اذا على بركه الله البنات، الطريقه ديال التحضير: ناخذ اناء نوضعو فيه نص لتر الحليب يكون بارد. طريقه سهله ومبسطه. غنضيفو عليها الساشيه ديال لاموس، غنضيفو جوج معالق ديال الحليب غبره، وغنضيفو الفلون اللي عندنا، باكيه ديال الفلون. اذا كنضيفو المقادير كامله خطره وحده، ساهله البنات. ومن بعد نطرب شويه حتى يتمزج ليا الخليط باش غير ما يطيرش هادشي، ومن بعد نزيد في السرعه. اذا البنات بعد ما كنخلطوا هذا الخليط مزيان وكيضاعف لنا الحجم ديالو وتا الملمس ديالو كتحسوا به بانه ولا ثقيل على هذا الشكل هذا. اذا غادي ندوزو للمرحله الثانيه، وهي انني غادي نفرغ النص ديال هذا الخليط في المول ديالي، والنص الثاني غادي نضيف ليه جوج ديال الحكاك ديال دانون بالكراميلا. خليكم معنا. اذا البنات خديت المول، انا الصراحه مازال ما خديتش لي مول ديال السيليكون، الصراحه هما اللي كيجيو زوينين بالنسبه للكلاص، ما كيعذبوكش ملي كيجمد دغيا كينزل. خديت هاد الطاوه هادي، هاد المول هذا ديال الكيكه اللي كيتحل البنات، غلفتو بواحد الساشيه، وفي القاع ديالو درت واحد الطريف ديال كابي كويسون. اذا غادي نفرغ النص ديال هذا المحتوى هذا
وغادي نديه الكونجيلاتور يشد فراسو واحد شويه بما خلط هاد جوج حكاك ديال كراميلا مع النصف الاخر اللي بقى، ومن بعد غادي نضيفو عليهم من الفوق. اذا على بركه الله. بسم الله. اذا غادي نديو هاد النصف هذا الكونجيلاتور باش يشد راسو، ومن بعد نرجع معكم. اذا البنات بعد ما وضعت النصف الاول في الكونجيلاتور باش يشد راسو شويه، غنضيف الان جوج حكاك ديال الكراميل. الناس بالنسبه للنكهه راه اختياريه، ممكن ديروا كراميل، ديروا شوكولا، ديروا كيف ما قلت الفريز، بيستاش، اي نكهه تعجبكم ممكن تخدموا بها. اليوم انا اختاريت الفاني والكراميل. نديرو كاس ثاني. البنات سيقوني غير جربوه، راه غزال، كيجي غزال ومنعش. الصراحه الصيف راه كنبغيو شي حاجه سخونه، كنتجهوا ديما للبارد عكس الشتاء. كيعطي واحد الكميه لا باس بها، يعني راه عائلي. اذا دابا غادي ناخذ الطراب ديالي، غادي نخلط واحد شويه. اذا البنات هذه هي النتيجه. الان غادي نفرغوه على النصف الاول ونخليوه في الكونجيلاتور البنات على الاقل واحد 6 ديال السوايع، ومن الاحسن يبقى حتى 8 السوايع باش يشد لكم مزيان وتاكلوا ان شاء الله بالصحه والراحه. من بعد غادي نرجع معكم. اذا البنات رجعت معكم. الان غادي نفرغ هذا المحتوى التالي. ومن بعد ندخلو الكونجيلاتور باش يشد فراسو. صراحه ما عنديش الوقت، ما خليتش الاولاني تيشد مزيان، ماشي مشكل. مي نتوما خليوه تيشد مزيان باش يجيوكم دوك جوج طبقات باينين. نحاول نوزعو شويه هكا من الفوق باش يغطي ليا ديك الطبقه الاولى. وغادي نغطيها البنات بالسلوفان باش ما يشمش ليا شي ريحه في الكونجيلاتور، ونخليه كيف قلت لكم على الاقل واحد 8 ديال السوايع، 6 السوايع حتى 8 السوايع. هذا الا كنتو زربانين به. طبيعه الحال كرهناه شي يجمد دغيا خلاص مع هاد الحراره، اولا البنات صوبوه في الليل والغد ليه راه غادي يكون عندكم موجود. اذا البنات غادي نغطيه بالسلوفان ونديه الكونجيلاتور، وملي يوجد انا معكم ان شاء الله. انا رجعت معكم البنات. ها هي النتيجه الاخيره ديال الكلاص بعد ما خدا الوقت الكافي ديالو وجد. نتمنى هاد الكلاص هذا تجربوه ويروحكم زوين غزال وبارد. البنات ما تنساوش تابوناو في لاشين وديروا لي لايك
وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. اذا على بركه الله غادي ناخذ واحد المورصو. بسم الله. البنات صدقوني كيجي رائع. عندي هنايا الفاني وعندي هنا الكراميل، يعني الميكس اللي درت بين الفاني والكراميل. بسم الله. رائع. كنتمنى لكم امسيه سعيده، ونتلاقاو ان شاء الله في وصفه جديده. مع السلامه.